معاهم. المهم بقيت على داك الحال كيما قلت لكم حتى لواحد النهار كانوا دارنا خارجين، ما كان حتى شي واحد في الدار. عمي كان ساكن حدانا، دار على دار، يعني هما الفوق وحنا لتحت. وشي كيدخل عند شي. كان واحد ولدو اللي عمرو 26 عام، كنت كنعتبرو بحال خويا اكثر من خويا بطبيعة الحال. المهم انا دابا سرت لكم واحد النهار كما قلت لكم كانوا دارنا خارجين كاملين، وبقيت غير انا بوحدي في الدار. شوية كنسمع الباب ديال الدار تحل، كندور كنلقاه ولد عمي جا بغى يرجع يسد الباب ويخرج. قلت ليه لا لا غير اجي. المهم هو الصراحة ما كانش تيجبد ليا حتى شي حاجة، واصلا انا وياه ما بقيناش تنهضروا، دايرين بحال شي غرباء. كتلاقى معاه تيقول لي السلام، المهم السلام عليكم، السلام اللي بيناتنا ماشي كيف كنا قبل.